بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله والله أكبر. يا معيد يا مبيد لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. يا مفيد يا مدبر لا إله إلا الله والله أكبر. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر. يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله والله أكبر. يا كبير يا متكبر لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر. يا قاضي يا عادل لا إله إلا الله والله أكبر. يا فاصل يا واصل لا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله والله أكبر. يا معيد يا مبيد لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. يا مفيد يا مدبر لا إله إلا الله والله أكبر. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر. يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله والله أكبر. يا كبير يا متكبر لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر. يا قاضي يا عادل لا إله إلا الله والله أكبر. يا فاصل يا واصل لا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى.
ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.